السلام عليكم، مرحبا بكم اخوان في فيديو جديد على القناة ديالكم. غنجيبو الباك. اليوم هذا هو الفيديو الثاني اللي كنديرو في القناة. باش اننا نحاولوا نسرعوا من الوتيرة ديال الفيديوهات ديالنا. يعني كما تعرفوا فالامتحانات الجهوية على الابواب. دونك نتمناو التوفيق لكاع المترشحين. دونك بزاف وليت تنشوف انه بزاف ديال الناس، رغم داكشي اللي تيقراو، سواء في الاقسام، ما تيكونش كافي. انا راه ديجا كنت متمدرس، وشفت الطريقه باش الاساتذه كيشرحوا. داكشي راجع الى ضيق الوقت. ف تتلقى استاذ تينقص بزاف ديال لي شابيتر، وكيكون هناك واحد واحد الابهام، التلميذ ما تيعرفش. لذا ارتئيت انه نشرحوا لابواط ميافي، بسطر بسطر، نشرحوها باللغه العربيه الدارجه ديالنا. رغم انه بزاف ديال الناس ما متفقينش مع هذه الفكره، ولكن كاينين الناس اللي عن طريق هذا الشيء غادي يربحوا فوكابولير، غادي يربحوا كلمات جداد. وسواء تحطت في النصوص في الفرنسية، في الامتحان الجهوي تعرف كيفاش تجاوب وتفهم النص، لانه بزاف ديال الناس تمشي ليه ديك العشرة النقاط ديال النصوص، ولا ديك سبعة النقاط اللي تيعطيو في النصوص، تمشي ليه غير حيت ما فاهمش اصلا اش كاين في النص. دونك بلا ما نطول عليكم، لا بواط ميرفوي ديالنا ديال احمد الصفريوي غادي نحاولوا اننا نشرحوها كلمه بكلمه وسطر بسطر باش تولي مفهومه لكل شيء. وغادي نحاولوا نعطيو ملخصات، ومن هنا لقدام غادي نخدموا امتحانات جهويه. الا قلنا غنجيبوا الباك، فان شاء الله فعلا غادي تجيبوا الباك. دونك نبداو بالشابيتر الاولاني. نتمنى ان الكتابة تكون واضحة. دونك لو سوار، في المساء، quand tous dorment، في المساء فاش تيكون كلشي ناعس. les riches dans leur chaude couverture، الأثرياء ناعسين مرتاحين، في دوك ناعسين في البيوت ديالهم نعسة مرتاحة. les pauvres sur les marches des boutiques ou sous les porches des palais. les pauvres sur les marches des boutiques، المساكين تا هما كينعسوا على بحال قلتي التروطوار، داك التروطوار اللي كيكون حدا المحلات. ou sous les porches des palais، اولا تينعسوا في الجنبات ديال بحال قلتي لي بالكون ديال القصر، اولا كينعسوا في جانب منازل ديال دوك الاثرياء اللي قلنا، امام منازل الاثرياء. moi je ne dors pas، انا لا انام. الا لاحظتوا معايا هنا الاخوان، جو، هاد جو كتدل على انه جو ديال لو ناراتور، ان محمد الصفريوي هنا كيهضر لينا على راسو. هادشي اللي خلى هاد الغومون يكون غومون اوتوبيوغرافيك، محمد الصفريوي كيهضر لينا على السيره الذاتيه ديالو وعلى الحياه ديالو. دونك نكملو. moi je ne dors pas، je songe à ma solitude et j'en sens tout le poids. je songe أفكر à ma solitude، أفكر في وحدتي. et j'en sens tout le poids، وكنحس بالثقل ديال ذيك الوحدة اللي كنعيشها. ma solitude ne date pas d'hier، ma solitude ما جاتش غي من البارح وكانت. je vois au fond d'une impasse que le soleil ne visite jamais. je vois كنشوف
au fond au fond يعني في آخر d'une impasse يعني في واحد الممر أو لا في واحد الزنقة que le soleil ne visite jamais يعني لا داك الممر اللي في داك الزنقة يعني ما كتوصلوش أشعة الشمس. un petit garçon de 6 ans يعني طفل صغير يبلغ من العمر 6 سنوات. وهنا ممكن نقولوا أن أحمد الصفريوي ممكن نقولوا هنا أن أحمد الصفريوي يعني كيهضر على راسو ولا كيسترجع الذكريات ديالو ملي كان صغير وبالضبط ملي كان عمرو 6 سنوات. Un petit garçon de 6 ans dressait un piège pour attraper un moineau mais le moineau ne vient jamais. Dresser يعني نصب أو لا قام un piège pour attraper un moineau يعني دار واحد يعني un piège بحال قلنا يعني المصيدة بغا يصيد un moineau كاني عصفور يعني بغا يصيد عصفور mais le moineau ne vient jamais وداك العصفور يعني ما عمرو صيدو ولا ما زال ما شدوش. il désire dans ce petit moineau يعني بغى بشدة يعني هو بغى هاد الطائر il ne le mangera pas يعني ما بغاش ياكلو إلا صيد هاد الطائر هو ما بغاش أنه ياكلو. il ne le martyrisera pas يعني ما غاديش يعذبو أو لا ما بغاش يعذبو. il veut en faire son compagnon هو بغى غير يخليه صديق ديالو او لا داك العصفور اللي غادي يصيد انه يكون غير مجرد صديق لانه كما قلنا احمد الصفريوي في الطفوله ديالو كاين كيعاني من واحد لا سوليتود اللي كيبينها لينا يعني في معظم لي شابيتر ديال الغومون ديالنا. دونك نكملو لي بيي نو يعني الارجل الحافيه sur la terre humide يعني يعني في الأرض الرطبة أو لا الأرض الفازقة. وهنا تيبان لينا باللي أنه يعني الأحداث ديال الغومون سو ديغول يعني في فصل الشتاء. il court jusqu'au bout de la ruelle pour voir passer les ânes et revient s'asseoir sur le pas de la maison et attendre l'arrivée du moineau qui ne vient pas. il court jusqu'au bout de la ruelle يعني كيجري حتى لآخر الزنقة pour voir passer les ânes et revient s'asseoir يعني pour voir passer les ânes يعني باش كيشوف دوك القوافل اللي تيكون فيها الحمير والجمال يعني دوك القوافل التجارية اللي كيدوزو. il revient s'asseoir sur le pas de la maison يعني وكيرجع يجلس حدا دارهم et attendre l'arrivée du moineau وكيتسنى داك العصفور انه يجي qui ne vient pas ou داك العصفور ما كيجيش. le soir في المساء il rentre le cœur gros et les yeux rougis. il rentre le cœur gros يعني قلبه يعني حزين او لا قلبه مكسور et les yeux rougis يعني أعين حمراء يعني حيث كان كيبكي. balancé au bout de son petit bras يعني هاز يعني في البرا ديالو يعني في اليد ديالو او لا في الصعيد ديالو ان بياج اون فيل دو كويفر. وهاد يعني هاد البياج ولا هاد المصيده اللي كان دارها لذاك العصفور مصنوعه من خيط من النحاس. دونك نكملوا الاخوان. nous habitions دار الشوافة نحن نسكن في دار الشوافة يعني سيدي محمد او لا احمد الصفريوي كان ساكن في واحد يعني في واحد الدار ولا في واحد لا ميزون سميتها دار الشوافة. لا ميزون دو لا فويونت اللي هي دار الشوافة. effectivement au rez-de-chaussée habitait une voyante يعني effectivement بالضبط في الريتشوسي يعني في السفلي
ساكنة واحد الفويونت. فويونت كتعني شوافة دو غروند ريبوتاسيون، يعني عندها واحد الصيت ولا عندها واحد الشهرة كبيرة. دي كارتيي لي بلو إلوانيي، يعني تعرفها يعني الأحياء البعيدة جدا على ديك دار الشوافة. Des femmes de toutes les conditions venaient la consulter. يعني مختلف النساء، يعني النساء من مختلف الطبقات الاجتماعية ومختلف الظروف كيجيو يعني باش انه يتشاوروا معاها او لا بحال قلتي دير ليهم. يعني الشوافة راه معروف اش كدير. Elle était voyante et quelque peu sorcière، يعني هذه كانت شوافة وكانت أيضا ساحرة. Adepte la confrérie des Gnawa Jean de Guinée، يعني adepte de la confrérie، يعني كتقوم يعني بدوك الطقوس ديال قناوة اللي معروفين. كنسميوها حنا الحضرة. Il s'offrait une fois par mois une séance de musique et de danse nègre، يعني كل مرة في الشهر كدير يعني هاد لا سيونس ديال الموسيك ديال قناوة، وكيديروا يعني هاد الطقوس ديال قناوة. Du nuage de bon juin emplissait la maison et les crotales et les guimbris nous empêchaient de dormir toute la nuit. دي نياج دو بون جوان، يعني دي نياج يعني سحابات من لي بون جوان اللي كنعنيو بهم يعني داك البخور اولا الجاوي اللي كيستعملوه قناوة. اون بليسي لا ميزون، يعني معمر الدار فين ساكنين، لانه قلنا انه في الريتشوسي كاينه فاطمه، يعني كاينه الشوافه او في يعني ساكنين في نفس لا ميزون. اي لي كروتال اي لي غيمبري، لي كروتال يعني دوك لي زانسترومون اللي تيشدو قناوه. لي غيمبري راه كلشي يعرف لي غيمبري ديال قناوه. نو زومبيشي دو دورمير، يعني ما تيخليناش نعسو توت لا نوي، يعني كل الليل. Je comprenais rien au rituel compliqué qui se déroulait au rez-de-chaussée، يعني ما كنفهمش حتى حاجه يعني في داك الاحتفالات اولا في داك يعني داك الطقوس اللي كيديروا في الريتشوسي عند اللي كيديروا قناوه عند الريتشوسي عند لا فويانت. دو نوتر فينيتر دو دوزيام ايطاج، يعني من النافذه ديالنا ديال دوزيام ايطاج. جو ديستانغي à travers la fumée des aromates les silhouettes gesticulées، يعني من ديك الرائحة، يعني من ديك الرائحة كنميز ما بين دي زاغومات ديال سولويت، يعني داك الخيال ديالهم اللي كيتحرك بالزربة او لا بالزرف. Elle faisait teinter leur instrument bizarre، يعني تانتي كيصبغوا دوك لي زانسترومون يعني بواحد الالوان اللي هما بيزار، يعني كتشوف دوك الالوان يعني كتعجب. جونتوندي دو يويو، كنسمع الزغاريد. لي روب ايتي طونطو بلو سيال طونطو روج سون، يعني دوك لي غوب اللي اولا دوك يعني لي غوب يعني دوك الاقمصه اللي كيلبسوا مرة تيكونوا بلو سيال. بلو سيال بحال قلتي لون ديال السماء. طونطو روج سون، يعني وتارة تيكون احمر مثل الدم. parfois d'un jaune flamboyant، يعني مرة أخرى وتارة أخرى تيكون يعني لون أصفر غامق. Donc les lendemains de ces fêtes étaient des jours mornes، يعني فاش كيساليو هاد الاحتفالات ديال قناوة اللي تيكونوا في دار الشوافة في الريتشوسي، يعني في الصباح فاش تيكونوا الاحتفالات سالاو تيكون واحد
الجو ممل. هادشي اللي كنعنيو بدي جور مورن، يعني ايام مملة. بلو تريست، اكثر حزن. اي بلو غري، يعني ايام حزينة يعني رمادية. كو لي جور اوردينير، يعني مقارنة بالايام الاخرى. Je me levais de bonne heure pour aller au مسيد، يعني كنفيق في الصباح بكري باش نمشي للمسيد، l'école coranique، المدرسة القرآنية. située à 2 pas de la maison، يعني ديك لا ميزون، يعني ديك المسيد ولا يعني المدرسة القرآنية هي غير قريبة ليا، يعني بجوج خطوات من المنزل. Les bruits de la nuit roulaient encore dans ma tête، يعني دوك الاحتفالات، داك الصداع اللي كان يعني احمد اولا احمد الصفريوي كيسمعو عند دار شوافة، مازال يعني تيدور ليه في دماغه. L'odeur du bon joint et de l'encens m'énervait. يعني ديك الرائحة ديال البخور ولا دوك الروائح اللي كانوا تيجيونا من الريتشوسي، يعني بحال قلتي يعني دوخوني. فوالا autour de moi rondaient des جنون، يعني من حولي، يعني دايرين بيا لي جنون، اللي هما جنون، لي ديمون نوار ايفوكي بار لا سورسيير، والشياطين. يعني الشياطين اللي يعني يعني اللي بانوا بسبب ديك الشعوذة اللي كانت كتوقع عند في دار الشوافة. Et ses amis avec une frénésie qui touchait au délire. يعني par la sorcière et ses amis، يعني par ديك الساحرة اللي هي la voyante، et ses amis اللي هما اللي قناوة، يعني دوك الناس اللي كانوا معاها avec une frénésie يعني كنعنيو بها الخروج عن الطبيعة. qui touchait au délire كنعنيو به الهذيان. Je sentais les جنون me frôler de leurs doigts brûlants، يعني كنحس بلي جنون تيقيسوني بالأصابع ديالهم يعني المحترقة. Je tendais leur rire comme par les nuits d'orage، يعني كنسمع دوك الضحكات ديالهم بحال ليالي ضغاج، يعني ضغاج كنعنيو بها ليالي ديال الرعد أو لا ليالي الرعدة. ميزاندس dans les oreilles أو لا ميزاندس dans les oreilles، يعني الأصابع ديالي في الأذن ديالي. Je criais les versets tracés sur ma planchette avec un accent de désespoir، يعني داير الأصابع ديالي في الودن ديالي، يعني وكنغوت وأنا كنردد دوك يعني الآيات القرآنية اللي كنت كنحفظ في لومسيد افيك، يعني سور ما بلانشيت، يعني اللي كنحفظ في ديك لا بلانشيت اللي تنقراو فيها القرآن في لومسيد افيك ان اكسون دو ديزيسبوار، يعني بواحد اللهجة ولا بواحد اللكنة ديال فقدان الامل، لانه كان خايف من دوك لي جنون اللي كانوا يعني كان كيتخيل انهم دايرين به. Donc, les deux pièces de rez-de-chaussée étaient occupées par la chouafa principal locataire، يعني يعني الجوج غرف اللي كاينين في الريشوسي كاين ساكنة فيهم هاد لا شوافة اللي كانت هي المالكة الأصلية المنزل أو لا ذاك الرياض. au premier étage habitait دريس العواد، sa femme رحمة et leur fille d'un an plus âgé que moi، يعني في الليطاج الأولاني ساكن دريس العواد ومراتو رحمة et leur fille وبنتهم d'un an plus âgé que moi، يعني هاد البنت ديالهم هي عندها سنة يعني كبيرة عليا بعام. il s'appelait زينب، سميتها زينب. et je ne l'aimais pas، يعني مات زينب ما كنحملهاش. toute cette famille disposait d'une seule pièce، يعني هاد العائلة ساكنة في بيت واحد.
رحمة faisait la cuisine sur le palier. يعني رحمة كدير يعني دايرة الكوزينة ديالها يعني لو باليي. الا قلنا لو باليي يعني كنعنيو به بحال قلتي داك الصالون اولا داك المراح اللي كيكون حدا الدروج، لانه كما شفنا ان هما ساكنين غير في بيت واحد. دونك نكملو. نو بارطاجيون افيك فاطمه بزيويه لو دوزيام ايطاج، وكنتشاركو مع فاطمه البزيويه لو دوزيام ايطاج، ليطاج الثاني. Nos deux fenêtres faisaient vis-à-vis et donnaient sur le patio. يعني النوافذ ديالنا كيشوفوا sur le patio. إلا قلنا لو باسيو كنعنيو به داك المراح ديال الرياض. ان فيو باسيو يعني واحد بحال قلتي مراحة ولا رياض قديم. دون يعني ان فيو فين واصلين. Un vieux patio dont tous les carreaux avaient depuis longtemps perdu leur émaux. يعني dont les carreaux avaient يعني les carreaux كنعنيو بهم داك الزليج avaient depuis longtemps يعني من شحال هادي فقد يعني داك اللون اللي كان عنده de couleur qui paraissait pavé de briques يعني ولا تيبان بحال البريك يعني بحال الياجور. Il était tous les jours lavé à grande eau et frotté au balai de دوم. يعني هاد الزليج كان دائما كيتغسل بالماء وكيتحك دائما، يعني هادشي اللي خلاه انه يفقد داك اللون اللي كان عنده. لي جنون ايمي لا بروبريتي يعني جنون عزيزة عليهم النقاوة. Les clientes de la Chouafa avaient dès l'entrée une bonne impression. يعني les clients ديال الشوافة يعني الزبناء ديال الشوافة avaient dès l'entrée يعني من الدخلة ديال الدار ديالها يعني تتكون عندهم une bonne impression يعني واحد l'impression بحال قلتي عندهم واحد يعني إحساس زوين. impression de netteté يعني إحساس بالنقاوة et de paix وبالسلام qui invitait à l'abandon يعني تيخليهم في راحة. ou confidence autant des éléments qui aidaient la voyante à dévoiler plus sûrement l'avenir. يعني au confidence يعني هادشي كامل autant d'éléments يعني هاد الاشياء كاملين هما اللي كيعاونوا لا فويونت ا ديفوالي بلو سيغمون لافونيغ باش تنبأ باكثر، باش تنبأ اكثر ولا بطريقه يعني اكثر يعني تنبأ بالمستقبل. il n'y avait pas de clientes tous les jours ماشي دائما تيكونوا دي كليون يعني ماشي دائما كاينين الناس كيزوروا الشوافه. aussi inexplicable que cela puisse paraître يعني حتى حنا تيبان لينا بلي هادشي غريب. il y avait la morte saison. la morte saison يعني الوقت الميتة يعني il y avait la morte saison كاينه يعني وقت ميتة ما فيها حتى كليان تيجي عند الشوافة. on ne pouvait en prévoir l'époque يعني ما بقاش يعني داك الشيء اللي كان شحال هادي ما بقاش يعني brusquement les femmes cessaient d'avoir recours à des filtres d'amour يعني النساء توقفوا يعني في دوك الوسطاء يعني حيت مدام شوافة كانت من بين يعني داكشي اللي كدير كانت بحال قلتي وسيط يعني كتقلب البنات على الازواج يعني كدير الشعوذه يعني لي فام سيسي دافوار recours à des filtres d'amour يعني النساء نقاطعوا او لا حبسوا يعني لا دوك انهم يقلبوا او لا يزوروا دوك الوسطاء اللي وسطاء الحب. se préoccuper moins de leur avenir يعني ما بقاوش كيهتموا يعني بالمستقبل ديالهم. ne se
ne se plaignait plus de leur douleur des reins. يعني ما بقاش عندهم داك الاحساس بالالم ديال الكلاوي ديالهم، دي زوموبلات يعني ديال الاكتاف، او دو فونتر يعني وتا الالم ديال يعني البطن. وكان ديمون نو لي تورمونتي يعني تا يعني تا شيطان ما كيدور بهم. فوالا دونك الاخوان، نتمنى انني ما نكونش طولت عليكم وانني نشرح بما فيه الكفايه. دونك مرة أخرى نتمنى أنه تعجبكم الطريقة، ونتمنى أنكم تبارطاجيو معايا الآراء ديالكم وتوصلوا الفيديو لأكبر عدد ممكن. تخليونني لايك والآراء ديالكم، عجبتكم الطريقة يعني طريقة الإلقاء لا طريقة الشرح، بغيتو نبدلو شي حاجة نزيدو شي حاجة، مرحبا بكم ومرحبا بالآراء ديالكم. دونك كنت معاكم قناة غنجيبو الباك، وشكرا على الصبر ديالكم معنا، ونتمناو ان شاء الله حظ موفق لكاع التلاميذ ديالنا، والسلام عليكم.